السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. انا جاي نشارك معكم شوية ديال الدجاج، غادا نغسلو بالملحه وشوية ديال الهريسه، ما عنديش الحامض، وانا غادا نغسلو ونرقدو بشوية ديال الربيع والعطريه كاملة، نتسقطر ونرقدو فيها الباينه شوية ديال الربيع. ايوا العطريه كلها راكم عارفين مليحة وشوية ديال الهريسه. فانا غادا نغسلو. سمحوا لي ما تلاحت لكم لا فيديوهات لا والو، مع الوالدة عندي عيانه، راك عارف واحد ما كيكون ما يقول مثلا ما عندوش كاع واحد ما كيكون راشقه حتى على شي حاجة، لا تصوير لا والو. وقلت لهم غنلوح المشاهدين واحد الفيديو. ايوا نتمنوا ليه الشفاء يا ربي، اللي مريض الله يشافيه واللي ميت الله يرحمه. خليكم وليداتكم وخليكم والديكم يا رب. غادا نغسل هذا شوية تاع الدجاج، غنغسلو ونرقدو شوية، نغسلو بالحامض والملحه ونترقد شوية، عاد نغسلو قباله مزيان. شوفوا كما غنغسلو بالملح والحامض والحق ديال الثوم ديال الحامض ما عنديش، نديرو شوية ديال الهريسه. ايوا نخليه يتسقطر وعاد نرقدو شوية ديال العطريه والربيع الشارمون، نخليه بعد ما طيبيه تسيبيه واجد. غنشارك معكم الحشوبه ديال الفقاس، عسى وعسى يخرج، انا ما كيصدقش ليا بعض المرات ما تيصدقش. ايوا هانتوما معايا حتى الاخر. الدجاج نغسلو، انا غادي نشاركو معاكم، نشارك معكم شوية ديال الفقاس غنصاوبو 21. يلا هانتوما معايا تبقوا. غادي نغسل الدجاج، نرقدو شوية ديال الملح والهريسه ونديرو فيها الباين هنا من السقطه، نرقدو فيها الباني والعطريه. نشارك معكم العجينة ديال الفقاس، ونتمنى من الله يصدق لي، انا ما تيصدقش. يلا هانتوما معايا حتى الاخير ان شاء الله. انا بعد ما غسلت الدجاج وغسلته مزيان، انا رقدته درتو على حسابها، غنشارك غنديرو على حساب الشكويه يعني شوي. كان رقدتو وصاوبتو هنايا وخليت جمعت لكم الدنيا هادي تعجبني. المهم حنا غسلناهم، غادي نشارك معكم واحد شوية ديال الفقاس. ايوا نتوما معايا حتى الاخير. المهم غسلناهم جيت رقدناه، غادي نسالي باش نصاوب شوية ديال الفقاس، وهانتوما معايا حتى الاخير. يا الله بالسلامة عليكم ان شاء الله. نكمل الفقاس غنوريه طاجين الفقاس غنوريه ليكم. انا كيصدقش ليا معياك معييت ما كندير مع ايدي، جربت شحال من خاطره قلت تلقاي العجينة الثقبي من ديري سخنة الفران من يكون بارد ديري هاد كيغلبني الصراحة. يلا نخليكم حتى نسالي كلشي، شارك معكم الفقاس. يلا بالسلامة عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. انا غنشارك معكم الفقاس وانتم معايا نوريه لكم. عم الفقاس فينا قلت لكم ما كيتشقق، ما عرفتش كيفاش كيتشقق. ها انتم كيفاش جا عندنا كنقطعو فيه، شو ما كاين باس بعدا ما شتو ما نديروا له داك موس حادة، ما عرفتش انا ما كيصدقش لي. دابا غنقطعوه وندخلوه الفران يتحمر، وهذا هو عم الفقاس نيت سموها الفقاس تاع الفقايس نيت اللي ما يعرفش ليه. بحال انا ما عييت ما ندير مع هذا عجينه مطلوقه، دير الفران بارد، دير الفران سخون، نقص البوطه، ديري من تجبدي من الفران غطيح بدره ناشف فازقه شوية حتى من بعد تقطعيه بالكتيته الصباح. ما عرفت اي محاولة درتها معاه ما كيصدقش ليا. والمهم الفقاس ديالنا وبعدا غنقطعو شوف الفران نحمرو ونوريكم الحليوه كيفاش جات. هذاك غادي ياخذ لي شوية ديال الوقت غنخشى الفران يتحمر. ايوا الحليوه الاخرى هاهي صايبنا ديال كيفاش جات. شتي كيف تاع البقرة كتكتبوا عليها راه كطلع ليكم. شتي ديالها كيفاش جات. ايوا الحليوه الاخرى. يشبون داش الله هما انت هاد دير ال confiture ونفندو السك الصغير ولا درتهم على جوج كيفاش كيجي، تجي هشيشه وتجي رطبه. هذاك البسكوت اللي كان عند الاميرة بنتي تاكل فيه. ايوا هذا هو البسكوت اللي درنا حنا ديال الحليوه ديالنا، شاركتها معاكم. ايوا عمل الفقاص انا غنكملو في التقطاع ونخشي في الفران نحمروه. هنا قلت لكم ما كيصدقش ليا، غنبقى كاع في الفران نحمروه. وهانتوما ديال الحليوه ديالنا شاركتها معاكم. ايوا بالسلامة عليكم، وقولوا لي كيفاش جاتكم الحلوة انا واميره. يلا دوزوا بخير وتبقاو بخير، بالسلامة عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. وها عم الفقاص شفتوا كيفاش جا كيتشقق ليا في الاخر، ما عرفتش كيفاش التقطيعه راه بدا ما كاين، كان صحابي غادي يخسر كله الساعة. هادو جوج تقطعنا باقا وحيدات تسالي لاطه ديال فيها الصغيرة. ايوا ها عم الفقاص. مهم المشاركة وصافي، نتعلموا يجي يصدق ولا ما يصدق دبر راسو.